أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. إنه لا يفلح الكافرون. إنه لا يفلح الكافرون. إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. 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 ذوقوا عذاب الحريق. ذوقوا عذاب الحريق. ذوقوا عذاب الحريق. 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 وذوقوا عذاب الحريق. ذوقوا عذاب الحريق. ذوقوا عذاب الحريق. له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. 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 بسم الله العظيم الأعظم. يحرق كل خادم السحر. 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 بسم الله العظيم الأعظم. يحرق كل جن يسكن في الجسد. يحرق كل جن يسكن في الجسد. يحرق كل جن يسكن في الجسد والبيت. بسم الله العظيم الأعظم. يحرق كل جن يسكن في الجسد والبيت. بسم الله العظيم الأعظم. يحرق كل جن يسكن في الجسد والبيت. بسم الله العظيم الأعظم. يحرق كل جن يسكن في الجسد والبيت. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق
لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. إنه لا يفلح الكافرون. إنه لا يفلح الكافرون. إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. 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 ذوقوا عذاب الحريق. ذوقوا عذاب الحريق. ذوقوا عذاب الحريق. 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 وذوقوا عذاب الحريق. ذوقوا عذاب الحريق. ذوقوا عذاب الحريق. له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. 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 بسم الله العظيم الأعظم. يحرق كل خادم السحر. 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 بسم الله العظيم الأعظم. يحرق كل جن يسكن في الجسد. يحرق كل جن يسكن في الجسد. يحرق كل جن يسكن في الجسد والبيت. بسم الله العظيم الأعظم. يحرق كل جن يسكن في الجسد والبيت. بسم الله العظيم الأعظم. يحرق كل جن يسكن في الجسد والبيت. بسم الله العظيم الأعظم. يحرق كل جن يسكن في الجسد والبيت. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. آمين يا رب العالمين. صدق الله العظيم.